قبل شوي رحت البقالة، طلبت يمكن ب 24 ريال، حطيت 50 ريال على المواصل طرطاه، وكان واحد واقف جنبي حلو، عندي كان مشغول قاعد يحاسب واحد، مش قاعد يسوي. هذا اللي جنبي ايش سوى؟ خذ ال 50 قال يا محمد سوي change بسرعة. ابكم يعرف الحركة ذي، يلقى 50 يا محمد مسوي بترخم الهندي. لماذا هذا الهندي قال هذا ما في انت فلوس؟ انا قاعد اناظر فيه، والهندي قال هو معطي الهندي 10، كيف صارت 50؟ الهندي يقول انت يعطي، التفت عليه قال معليش عشان والله احس بانها لي. معليش ليش يبي يبيع؟ ليش اعطيك قرمه؟ اعطيك هذا اشياء ايام متوسطه نسويها. شاربين الزناوه من هنا تجي تزقم ما علي ليه؟